जिंदा रही तो फिर सुन लिए। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाहिल मुनइमिल मुहसिनिल सय्यार दिल फज़्ल वल जूद वल इहसान दिल करम वल मग़फ़िरत वल इम्तिनान अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अ'ज़ना बिशहरि रमज़ान شهر أنزل فيه الرحمة والغفران شهر فيه ليلة هي خير من ألف شهر كان فيها نزول القرآن الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي وفقنا فيه لقراءة القرآن ويسر علينا أداء الصيام والقيام بحسن الإمكان وسهل التراويح والتصابيح فيا له من امتنان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي وعد الصائمين بابا من أبواب الجنة يسمى باب الريان وأعد لهم ما لم يخطر على قلب بشر من النعيم والألبان وجعل خلوف فم الصائمين أطيب عند ملائكته من المسك والزعفران الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل صيام رمضان كفارة للسيئات وعتقا من النيران وأكرم الصائمين بفرحتين فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن فقال الصوم لي وأنا أجزي به فيا له من علو المكان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ينال بها الشاهد دار الرضوان وينجو بها من النيران ويرضى من بيده ملكوت كل شيء المهيمن الديان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان فدعا الخلق إلى التوحيد والإيمان وأبطل الشرك وحبائل الطغيان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معشر المسلمين اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم يوم العيد ويوم الوعيد عيد للأبرار وعيد للفجار يوم التهنئة ويوم التعطية تهنئة لمن مضى عنه رمضان مشكورا وتعطية لمن قضى عنه مهجورا ليس العيد لمن شرب وأكل إنما العيد لمن أخلص لله العمل ليس العيد لمن لبس الجديد إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد ليس العيد لمن تبخر بالعود إنما العيد لمن تاب ولا يعود ليس العيد لمن نصب القدور إنما العيد لمن صعد بالمقدور ليس العيد لمن رجب المطايا إنما العيد لمن ترك الخطايا فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا ولابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للمساكين طهرة للصيام من اللغو والرفث وتهمة للمساكين وقال الله تعالى في كتابه العظيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر
حكيم